حكايتي مع بسمة فرحات، قناة الحكايات الواقعية، الروايات والقصص العاطفية. شاركوها معنا ناس وثقوا فينا وحبوا أنهم يشوفوها على شكل قصص مصورة. كنتمنى أن القصص نال إعجابكم وأنها ترضيكم. ما تنسوش دعموا القناة بال like، بالاشتراك وبال partage، ودمتم في أمان الله وحفظه. شكرا على المتابعة. اليوم البرد بزاف والريحه كطير والشتا عليه تصب، وكاين ديك الساعة شي 4 ديال العشية فحال هكاك. هاد جلابتي الخضراء اللي كلها مقطعه، كنقز ضيات ديال الماء، شاده فولاري اللي خايفة طير وهي اللي عندي، وهي تعكني واحد خطوة يسعلى فمي كل اللي عمرت غيس. انا تمقصحه من ركبتي، وليت كنعرج كنقلب على ال sabot ديالي اللي ديما حال فمو مسكين. كنقاد بوحدي بالمسمار، مشيت هزيتو لقيتو تحل عاوتاني، يا ختو بدات الشتا كطيح. بديت كنجري باش نتخبى، وقفت واحد الزريبه مظلمة تحت واحد الشرجم، شميت واحد الريحة ديال الماكلة زوينة ديال دوك العراسات. شفت في كرشي كتزغرت، شديت من كرشي، جلست تحت داك الشرجم وكمشت رجيلاتي كنسخنهم من البرد. بقيت كنصايب صابويه شوية حتى كنسمع صوت ديال شي وحدين بين فيهم مقرقبين كيخسروا الهضرة. الصوت جاي كيقرب، ناري ميمتي. جمعت الوقفة، ضربت راسي مع داك الشرجم. يا ربي، كنطلع عيني كنلقى 3 ديال الشماكريه قدامي، كل واحد يا واحد المخير فيهم وجو عامر كامل cicatrices. واحد جر ليا الفولار، انا خفت بغيت نرجع للور لقيت غير الحيط. الشمكان الاول اللي قلت لكم اليوم غيكون نهار زوين. وكان الثاني شوف على بنت كي دايرة. انا بغيت نهرب ويرجعني واحد فيهم بالشد حتى تزدحت مع الارض. الشمكار الثالث الزين فين غادا؟ صبري بعدا. الشمكار مالك شوية لاباس؟ بداو كيدابزو كيتقامروا. انا بغيت نستغل الفرصة نهرب ويشد واحد من دراعي. اش غنديرو؟ شكون الاول؟ بديت كنطلب فيهم وكنبكي وكنزاوك، هما وتقول عاقلين على راسهم كيقطعوا ليا في الجلابه. انا كنعض واحد فيهم يدي وكنتنصر منهم حتى كنسمع وشي مرة كتغوت وكتضربهم بواحد المغرف، وجا موراها شي واحد قلدها وما يهربوا. انا دغيا جمعت رجلي وتكمشت، نزلت راسي وكملت بكايه. علاش كيوقع ليا انا هاد الشيء ديما؟ شوفي فين كنت وفين وصلت. حتى حسيت بشي يد كتمسح ليا شعري، تخلعت، طلعت راسي دغيا كحازيت لقيتها ديك المراة نيت، كانت كحلة وغليظه باينة فيها صحراويه، لابسه بيجامه فوق منها طابليه كاملة مطبعة بالخرقوم، فيها ديك ريحه الماكلة وحازمه راسها بزيف حياتي. ديك المراة ما تخافيش ابنيتي ما تخافيش، هاد غير انا فحال مهمتك. جيلاني جيب الطوموبيل. مشى داك القلده كان لابس واحد ال costume زرق قديم. نوضي يا بنيتي وريني داركم ديك ليها. انا ما جاوبتش، بقى متاثرة من داكشي اللي وقع وكنبكي بلا صوت. هي كتمسح ليا في راسي، صافي بنيتي صافي بنيتي حبيبتي ما تبكيش، راه مشاو نوضي دابا معايا تترتاحي ونوصلك لداركم. انا كندير لها براسي لا، هي ما تخافيش بنيتي، اني ما نقدرش نخليك هنا بوحديتك، نوضي معايا نوضي معايا دروك يجي لك شي حد. انا نضت شديت منها نوضاتني كنهرج ولحت عليا واحد ال cape فيه ريحه المرقه. هي واش مجروحة بنيتي من رجليك؟ فين هو هاد الصقع ديال الجلالي؟ هي توقف قدامنا واحد الطوموبيله، حاشا واش نقول له طوموبيل، كروسه كلها مشخشه وقديمة كتشبه دوك الخطافه. كانت سايقه هذاك اللي سميتو الجلالي ولا ما نعرف. دخلتني وجلستني اللور وجلست حدايا جلالي. امي حكيمة غنخليو الدريات هنا. امي حكيمة ديروا ورجع ليهم، راه باقي ما كملوش الخدمة، راه طيبت ليهم كلشي، بقاو غيحطوا غير الناس ونترجع ليهم من بعد. خذ من عند مالين السبوع الفلوس دابا دينا للدار. تمينا غاديين بديك الطوموبيل، قلبي كيضرب خايفة اش غيديروا ليا هادو، شادني في شكل كيفاش زعما هادو من دون عباد الله غيعاونوني. انا غادية وخايفة كنترعد، لكن غير كتحط عليا ديك المراة يديها سبحان الله كنحس بالامان. حتى وصلنا لواحد الدار صغيرة وسط حي شعبي، مشات حلات الباب دخلتني دغيا لتما. داك خينا مشى بالطوموبيل، دخلت طلعنا واحد الدروج مضيقين بزاف، دخلتني لواحد الصالون كان صغير فيه 3 سدادر مغلفين بتلامط شوية قدام وسطهم طابله ديال الخشب قديمة مغلفه بلا قطع. بقيت انا كنشوف امي حكيمة بنيتي جلسي هنا انا غنسخن لك الماء تدوشي. يلا جات نوض هي سمع صوت كرشي. امي حكيمة فيك الجوع يا الكبيده، انا غنعمر لك كويس ساعتين ونجيب لك شوية اللحم والدجاج شاط ليا من السبوع. مشات الكوزينة. انا بقيت مكمشه فيا البرد وكنبكي على زهري العوج وسخونيه الراس ديالي فين وصلتني. ام حكيمة نوضي بديتي، نوضي تغسلي حالتك بين ما حطيت لك اتاي. نوض دخلت للطواليت كانت صغيرة بزاف، يلا قداتني انا وجات امي حكيمة كبت لي داك الماء في السطل وعطاتني طاسه. ديك الطواليت ما فيهاش الضو. امي حكيمة يخ البوله تحرقت ثاني، تيجي الجلالي ونسخري جيب ليا وحده تيدوشي دابا، يلا انا نمشي نجيب لك الفوطه، اري داك الكاب تشدو عليكم. عطيتو ليها، خرجات لقيت راسي انا كنشوف حالتي وديك الجلابه كيف مقطعه وحشية والعالم الله يكون ما جاوش هادو كون اش داروا فيا. بديت كنحيد فيها، اصلا هي اللي كانت عندي، كانت لابسه من تحت واحد البيجامه لصكم بال caleçon ديالها. بديت كنكب عليا الماء، شحال توحشت ندوش، جاية 3 سنين ما عندش. بقيت كنكب عليا الماء وكنتفكر اللي داز عليا وكنبكي، شحال كنت كنعس في الزنقة وبعض الخطرات في المحطات كانوا كيجريو عليا، كنت كنسعى باش ناكل، كنت كندابز مع القطوط على الشياطه د الماكلة اللي كيلوحها الناس في الزبل. حاولت نخدم في واحد ال pâtisserie عطاوني نغسل الماعن وانا ما كنعرف ندير والو، جراو عليا شحال من مرة، كنت غنتعرض للاغتصاب. الحمد لله ربي كيصيفط ليا شي واحد يعتقني في اخر لحظة، ولا كنهرب كندابز مع دوك المشردين على البلايص ديال الناس. شحال من مرة كنبقى بلا ماكله يومين، الحوايج غير كيصدقوا علينا المحسنين. شوية تقاد عليا الماء في السطل، قالت لي امي حكيمة ساليتي يا بنيتي وهاكي الفوطه. حليت الباب بشوية، مديت لها يدي وعطاتني peignoir عريض وطويل لبستو وليت مخشيه فيه. درت القب على راسي وخرجت، لقيت امي حكيمة جالسة كتكب اتاي في الكيسان. امي حكيمة اجي بنيتي تاكلي، عاد لبسي ديك البيجامه وداك السروال راه جبتهم ليك. مشيت جلست حداها، حطات لي شي نص دجاجه واللحم في طبسيل واحد والخبز وكاس اتاي، طاحت فيهم عمية كناكل ونتمنى حتى وحلت ليا. جابت لي امي حكيمة كاس ديال الماء من امي حكيمة، ها بشوية عليك بنيتي راه الماكلة ما غتهربش، اجي اجي قول لي فين ساكن نديك لداركم كون راه بشطوني عليك. انا كنهضر بشوية حانيه راسي ما عنديش. امي حكيمة كيفاش ما عندكش بنيتي؟ شنو اللي ما عندكش؟ ما مات ليا بابا هذه 3 سنين، ما عندي فين نمشي ولا فين نسكن. امي حكيمة حالي بنيتي، وشحال في عمرك؟ عندي 25 عام. امي حكيمة وراك باقا صغيرة تبارك الله وزوين، حروفك حلين، عينيك مشفرين، شفر كيضرب في شفر، طيتك تبارك الله ماليه فيها، كلك ما شاء الله زوينة. كانوا غيتكرفسوا عليك دوك الشماكريه، ياك باقا عزبه ياك؟ انا لا امي حكيمة راني مطلقه. امي حكيمة احياني هو سببك باينة توصلك لهاد الحالة، انا اللي عارفاهم لا ما تسولين عليهم. انا شحال خدامه على داك الراجل عندي في الاخر قلز ليا واحد البنت. امي حكيمة وامي حكيمة كانت واحد البنت لابسه جلابه طلعها جاية كتعوج ضربه لك واحد العكر احمر، شافتني بقات كتطلع فيا وتنزل، ويلي شكون هادي كما غتخدم معانا؟ انا فاش سمعتها تخدم معانا شفت الشكل ديال البنت عقلي مشى نيشان للدار، ناري يمي بغيت نهرب، بقيت كلي كنتخصص. امي حكيمة لا بنيتي هذه غير بنيه لقيتها برا وعزت فيا جبسه معايا. شنو سميتك بنيتي؟ حقا انا سميتي صوفيا. ديك البنت وانا هي مارغريتا. انا مشرفين. ام حكيمة سيري بعدي من الدريه، سيري شوفي صاحبتك ديك عندها البنت ها هي غادا، المهم ها فلوسك حقا راه الجيلاني جمعها مع فخيته مبغاش تدخل تسربي معانا وهي صمكها. ام حكيمة ومالها سخن عليها راسها مبغاش تخدم، تخدم ديك البنت وراه مرضاتش. امي حكيمة اويلي على مرضاتش، مالنا كنفسدو ولا كنشطحو عريانه انت؟ ويلي الا كانت ما راضياش بالخدامه خدمة علاش جات عندي؟ اويلي المهم سيري دابا حتى من بعد نتفاهم معاها. انا واش كتخدموا خدامات؟ امي حكيمة يا بنيتي كنطيب في العراسات والسبوعات، وهاد البنات كيخدموا معايا كيسربيو الناس كيغسلوا الماء هنا تما، والجلالي راه معانا كيحمينا محنا غير وليات، واللي مبغاش تقاد كيقادا حيت راه كنخلصهم قبل ما يمشيو. مزيان والله يعاونكم. امي حكيمة فكريني بنيتي في سميتك. الكسندرا ياك؟ لا سميتي صوفيا. امي حكيمة صوفيا، لا صوفيا. امي حكيمة شكون سماك بنيتي؟ ما عرف ما يسميوك على الصوفا. المهم نوضي بدلي راه غيطرشك البرد، راه البيجامه لهي. لا تمشي تهزي ديك البيجامه لقيتها طويلة وعريضه دير مرني 4، هزيت حتى داك السروال لقيتو سروال قندريسي عريض، لبستو وحزمتو هذيك البيجامه اللي عطاتها ليا، دخلت فيها خرجت عندها لقيتها جايبه ليا كاشه ومقاده ليا بلاصة اللي في الصالون فين غنعس، حيت اصلا الدار فيها غير صالون وبيت وكوزينه وطواليت. مي حكيمه، ها انت يا بنيتي غتنعسي هنا ترتاحي لك، ما عرفتش كيف غندير نشكرك والله. بعد مرور شهر، امي حكيمة كتحل خميه الصالون وكتنكر: واتي نوضي هذيك خيتي، راه خمرتي من النعاس، راه تاع 12 هادي. انا درت المخدة على راسي، خليني امي حكيمه، خليني راني ضربت تماره البارح. امي حكيمه، على زين الخدمة ديالك، كل مرة جايبه ليا تبريه، حتى في شي دار ما كتبتيش فيها نص نهار قاعد. اوف، وانا مالي انا، راه هما اللي ما كتعجبهمش خدمتي. واه امي حكيمه، نيت خدمتك بحالك، انا كنضل نقلب لك على الدار الكبيرة والفيلات فين تخدمي وتستقر، انت تعاودي دابزي ليا معاهم، والله تنقادك عبلاتي. انا جاوبتها: وصافي حكيمه، مالنا ثاني على هاد الهضره؟ امي حكيمه، تيشتك ساريه تعيط ليا حكيمة حرفية، وقيلها ما قادكش نتفا ديال داك النهار. غتحطي حطيت يدي على كتفها: سمعي حكيمه، راني خاسرة وطالع ليا الدم بلا ما تدوقي مسماري. ضربت لها يدي ونزلت كتجبد صندالات ميكا من رجلها. انا غير شفت صنداله وانا نهرب. اليوم نوريكم مسماري كي داير. ها العرب مي حكيمه، سمحي لي راه ضحك معاك، مع الدار صغيرة دغيا شداتني وبركات شحطني الفخاد. بركة بركة، تجاوبي معايا في الهضره، ها دوي. انا عافاك عافاك ما نبقاش نعاود. صافي امي حكيمه. من بعد ديك قتله العصا جلست في الطبلة كنفطر، كانت نخواه على كاس اتاي، واحد الحلوة جابتها لي امي حكيمة البارح من واحد العرس كطيب فيه. اما امي حكيمة شاده التليفون وكتضرب في الارقام، ما نعرف لمن. امي حكيمه: الو اختي مليكة، ها سمحي لي، ها العشرة اللي بيناتنا، انتي عارفه صويفه ما عندها عقل. وقلت لها: صوفيا صوفيا. ام حكيمه: والله اللهم ما تسكتي تنهرس لك داك الفم. لا ماشي معاك اختي مليكة، شوفي هادي اخر مرة ديري بوشي، يلاه الجوج نجي لعندك، يلاه بسلامه. طفى التليفون. نوضي لبسي حوايجك خلاص، ما غنمشيش عندك جلد البيره، اصلا ما عنديش الحوايج وما غنلبسش داك السروال القندريسي. امي حكيمه: هذاك راه سروال حياتي لامك. ها سروال حياتك ولا ماماتك، ماشي سوقينا، ما غنمشيش. امي حكيمه: وليتي تدعي معايا بالموت، والله لكن انا اللي حماره مدخلك لداري. امي حكيمه: راه حتى واحد ما ضربك على يدك، انت اللي قلتي لي جلسي. امي حكيمه: هاي هاي انا هيبول وانتي كتجاوبي معايا، حتى دابا باقي الحال، يلا نوضي جمعي كراوعك. قربت ليها وعنقتها من اللور، بست لها يديها وراسها. ويلي امي حكيمه، نقد نمشي ونخليك بوحدك؟ انا محتاجه حد بعدي مني، ما كتسمعيش ليا الهضرة. بديت كنبوس فيها في حناكه: لا والله ما نبعد عليك، خطر بيني وتجري عليا ما غنمشيش. امي حكيمه: والله الا بنيتي هبيله، لبسي حوايجك يلاه تمشي تخدمي. oh my God، اوف. امي حكيمه: بقاي تما كتعايريني بالفرنساويه، راه غتمشي هي غتمشي. انا والله ما عايرتك. ثانيا هذه l'anglais ماشي الفرنسي. ثالثا ما غنمشيش عند ديك الشيبة العاصيه. امي حكيمه: اسمعي هذيك الكلبة، راه والله تنتف والديك، ما حق داك الراجل عندك طلقك ولا حك للزنقه. سرك بنيتي لسانك زي زواره. سمعي ام حكيمه، راه ما جبتكش. امي حكيمه: شفتك ساويه تحلفي عليا وما نعرف. امي حكيمه: هاي هاي على الزبالة، اجي قول لي تي امك فينا هما امك باك بعدا؟ اوف امي حكيمه، اوف، شحال من مرة سولتيني هاد السؤال وقلت لك بابا مات من هادي 3 سنين، ماما ماتت مني يلاه تولدت. امي حكيمه: الله الله على بنيتي تيما، اجي لعندي نعنقك. مشيت عندها على نيتي عنقتها وهي تطلع معايا بواحد القرصه، بديت كنغوت. امي حكيمه: باش تعلمي لمك تجاوبي معايا، دابا غتنوضي تلبسي حوايجك وتزيدي قدامي. بعدت منها: ما غنمشيش يلاه. امي حكيمه: ناري هاد البنت غتقتلني في خير ايامي. سمعي راه والله ما تزيدي قدامي حتى نعيط للجيران يجمع معاك بواحد الطرشه، راك باقا ما دقتيش دقتو. شوفي خلافاتنا يبقاو بيناتنا بلا ما تدخلي بيناتنا شي واحد ولا جلالي ولا الضاوي. واش ترضي بنتك يضرب هذاك الخباطه؟ امي حكيمه: اسمعي راه والله ما نعقل عليك ولا غيفكني منك، يلا ساعة ما غاداش، يلا ديري اللي عجبك. من بعد ساعة خارجه انا وامي حكيمة وكنتناقروا، انا لابسه جلابه بالباش قديمة ما نعرف منين دبرت لي عليها ام حكيمة، وشعري درت ليه قراصه وجرت ليا صابون ب 30 درهم. هي خارجه حدايا لابسه جلابه خضراء وهازها دايرة زيف حياتي فوق منه زيف. انتي client زوين الماركة ديال حياتي. ام حكيمه: ازيدي بركة من هضره الخاويه، عندك تجاوبي مع مليكة ولا مالين الدار؟ ها هي بغيتهم يعايروني وانا نبقى ساكته ليهم. امي حكيمه: انا درت الذنب في حياتي غتسلطي عليا. ها ربي يا جلالي، ها ربي يا جلالي فينك. المراة: كي دايرة امي حكيمه، لاباس؟ امي حكيمه: الحمد لله. الجيلالي: وانت يا لاله صفيه؟ انا: الحمد لله، سميتي صوفيا. امي حكيمه: سميه كي وجهك يا لطيف، زيدي زيدي قدامي. بغيت نطلع في الطوموبيل ويجي جلالي حل الباب: تفضلي يا لاله. ربي يخليك. صافي ركبنا في ديك القصديره اللي كلها كتزوي، نوبه نوبه كتحبس، وجلالي غا كيفرنس. انا امي حكيمة كنتناقرو وتحلف عليا حتى وصلنا. نزلنا، كان واحد الدار دايرة فيها مليكة مشروع وردها شركة صغيرة كتعامل مع دوك الناس اللي لاباس عليهم، اللي خاصها خدامه واللي عنده شي حفلة كيعيط ليها. دخلنا لقينا فيها بزاف ديال البنات كيتقيدوا باش يخدمهم عند الناس اللي لاباس عليهم، كل وحده على حسب المؤهلات ديالها، كيخلصوا مزيان. بقينا داخلين حتى وصلنا للبيرو ديال مليكه، وديك مليكة كبيرة وشارفه باقا ما مزوجاش، كيحسب لها راسها باقا صغيره. مليكه: السلام امي حكيمه، لاباس؟ ام حكيمه: الحمد لله بنيتي. انا: ويلي على امي حكيمه، وانت راه قد قدها تقول لها بنيتي. جمعتها معايا بواحد القرصه. مليكه: هانتي راني ما كنجبدهاش غير على وجهك. ام حكيمه: مسحها فيا عافاك بيتي. مليكه: المهم راه لقيت ليها بلاصة عند واحد الناس لاباس عليهم، هانتي علميها بلا ما تحشمني معاهم بحال اللي دارت المرة اللي فاتت مع دوك الناس، كبات السطل ديال الماء على ولدهم. اويلي هو اللي تحرش بيا، بغيتوني نبقى ساكته ليه؟ مليكة: على زينك. مهم سربي خلاص، خاصك تكوني عند الناس مع الجوج، هاكي هالعنوان. المهم لبس كيف العادة ديك الكسوة الكحله حد الركبه، فوق منها طابليه بيضاء، تقشر بيضين، صبيبه كحل. هاد اللبسه كتعطينا لنا الشركه، ولبس جلابتي فوقها، ودعت مي حكيمة اللي كان عندها خزانه غتمشي طيب فيها. وصلني الجلالي للطريق كاملة هو طارق عليا سلوقيه كتجري بالبقيرات، شرا ارض مع خيمه، وانا كنجاوبو غير مزيان. وصلني الفيلا، كانت غير صغيرة ماشي شي حاجة ثاني. دخلت، وصلني ال jardin ديال الكوزينه، لقيت تما شي ربعه ديال الخدامات لابسين بحالي، وحده لابسه بدله كحله، صايه كحلة فايته الركبه، قميجه بيضاء ولا الريس كحلة ومستقيمه، ما كاينش ريحه الضحكة في فمها، دايرة فحال البسطاره. سلام، انت هي مادموزيل صوفيا؟ انا: oui، c'est qui؟ راه ما كنضحكوش هنايا. جمعت الضحكه: حتى دوك الحوايج وتبعيني نوريك شغالك. انا حطيت جلابتي وسبحتها، عطاتني الشطابه: سمعي، هاد الدروج بغيتهم يوليو كيشعلوا. ومشات. اويلي هادي مالها غطرطقها راسها، مخلاتني تنرتاح شويه، يخطفوا على بنادم ما ارتاحش ما يخلي لي يرتاح. بديت كنشطب وكنقر شويه، هي تما هابطة واحد البنت مسيريه لابسه شورت قصير بزاف ديال ال jean، débardeur في البيض، وطالقه شعرها كتلعب في الدري ديالها. فكرتني غير في راسي شحال هادي. هي حانيه راسها: شوفي، جيب لي واحد كاس الماء. وعلاش مالك حبيبه انتي محنيه؟ طلعت راسها فيا: excuse me؟ كيف ما سمعتي، ما كتشوفينيش مشغوله؟ سيري جيبي لها راسك. واش كتهضري معايا؟ كيفاش كتجرئي الخدامة الاخرى؟ خدامه وحلي بها فمك. بقات كتشوف فيا: اختفو، شكون دخل هاد الهماج لهنا؟ غتسدي فمك ولا غنجي نوريك الهماج كيف داير؟ الحماره الاخرى: oh my God، mommy، mommy. تمت ماماها نازله من الفوق: امالك مالك كتغوتي؟ شواقع؟ شوفي عليا هاد خيتي وسط داري كتعايرني. ماماها: ايه انتي، واش ça va؟ ça va pas؟ ما هضرتش معاك، انتي بقاي بعيدة، هادشي بيني وبينها، خليني محترمه كمدام. ماماها زادت تصدمات: اويلي شكون دخل هاد الزبل ديال الزنقة هنا؟ ايه عارفه اش كتخرجي من فمك؟ راه غير جيتيني مرا كبيره، اما نوريك الزنقة فين جات. ماماها: اشنو هادشي؟ ها اشنو هادشي خاله ميلوده؟ جات ديك المراة المسطره موراها واحد القلده، تبارك الله، اشنو هاد الحالة اللي جبتي ليا ميلوده؟ ميلوده: اسمحي لي يا مدام، دابا نعالج الموقف. دابا هاد الاناقة كاملة وفي الاخر سميتك ميلوده؟ ميلوده: خالد، دير خدمتك. تم جاي داك القلده جاي لجهتي: غير هذا السي خالد، نهضروا بالفم، انا غنمشي لراسي. ميلوده شاده التليفون: اش هادشي جبتي ليا مليكه؟ زعما راه دايرة فيك الثقه، حشومه عليك، حشمتيني مع الناس. ما كاين ما ولكن ها هي غنرجعها لك دابا. خرجني داك خالد هازني من الكتف لحني على برا: لقاك مرة اخرى هنا نوريك. انا نايضه من الارض كنمسح في يدي وحوايجي: انا ما غنرجعش عندكم اصلا، بعدا اراو ليا جلابتي الشفاري الاخرين. شيروا عليا بها وسدوا الباب. تفو، بنادم ما كيحسبش. اوف، ارجع عند ما ديك ملكه تاني. بقيت غادية على رجليا وكنهضر غير بوحدي، كنحس براسي تقلت على امي حكيمة وهي مسكينه ما عندهاش، واخا ما قالت ليا والو ولكن كنحس بهادشي. اوف اوف بابا، لما خليتيني، اوف. نزلت دمعه صغيره، توحشت بابا ولكن. خاصني نحارب الحياة كيف ما قال هو. وفعاوتاني غندخل عند ديك مليكة غتفرع ليا مخي مع الدخله. شيرت عليها بكرسي، الحمد لله ما جاش فيا. انتي مالك ça va؟ كنتي باغا تجيبي فيا هذا؟ مليكة كتغوت، عصبتني ما عرفتش، خرجتي ليا في عودي وطرطقي كاع على مالي سوقي. المهم ما تشيليش عليا بكرسي، ويلي كون جا فيه. مليكة طلعت فوق البيرو، وناري غتركبي فيا السكر. بقيت كنشوف فيها، غير بردي بردي حبيبه، ما نعرف شكون غير غيركب في الاخر السكر. بدات كتغوت، خرجي عليا برا. ها هي خارجه. مشيت لل vestiaire نبدل، حيدت ديك الحيحه ديال الحوايج، تميت خارجه راجعه عند مليكة تعطيني فلوسي، وانا نلقاها خارجه من البيرو ديالها كتهضر مع شي وحده. ويلي شنو غندير دابا؟ هما طالبين 20 بنت وانا عندي غير 19، وكريمه مرضات وخوات بيا هاد النهار، شنو غندير يا ربي؟ والبنات كاملين فرقتهم على الديور. ديك البنت صافي مليكة نعديو ب19. مليكة ويلي راه الناس مهمين هادو، من اكبر رجال الاعمال في البلاد، شي كتقول لي نعديو، راه والله تيقتلونا كاملين لو وقع لهم خطا واحد في الخطبة ديالهم. وقفت عليها مليكة الخلاص، مليكة سيري قلبي ساعة اخرى بالمنسب اللي راه حكيمة وصل عليك. ويلي بغات تاكليني في حقي. البنت مليكة هاك مالت 20. مليكة ويلي صوفيا بغيتها تخرج علينا لهنا يحيك قالك. مليكة ناري غنقتلها. البنت اللي مع مليكة مبقى قدامنا حتى حل اخر غير هي غتبلاصي كريمة ونعطيوها غير الماعن صافي. لهنا يحييكم قالك نبلاصي شي حد مزيان تبارك الله، انا صوفيا نبلاصي كريمة. ملكه شداتني من دراعي، شوفي راه والله وديري خطا واحد تما ولا تجاوبي مع شي حد حتى نقردك ونعطيك الكلاب، يلا سيري وجدي راسك. ايوا صافي هادشي اللي بقى، ماني اختي طالباك ولا ضربتك على يدك، راه كنتي اللي محتاجاني ماشي انا. ملكه كتشوف فيا، عايشه دابا بحالتي انا بقى ليا جهد ليها. البنت اللي حدا، تعالي اختي صوفيا بصح حنا محتاجينك، وهاد الناس اللي غاديين عندهم ما كيتلعبش معاهم حبيبه، راه الخطبة ديالهم ولا ارتكبنا خطا واحد مشينا فيها كاملين. ايوا هكاك وهضره معايا غير بشوية. صايا قصيرة بزاف حتى هي بالكحل، صباط talon بالكحل، صراحة توحشت لبس هكا. وفوق منهم واحد الطابليه بيضة صغيرة، وفرضوا عليا نطلقوا شعرنا وضروري نديرو الماكياج. ايوا صايباتو ليا ديك عيشه، دارت ليا ال eye-liner gloss، خرجت لقيت الناس كلهم لابسين فحالي ودايرين حتى هما نفس الشدة والماكياج، كان مصافين. حتى جا واحد ال car صغير، ال car صغير ركبنا فيها شي نص ساعة تقريبا ديال الطريق، عاد وصلنا لواحد القاعة فيها الضواو من على برا، والباب ديالها فاخم بزاف، وعلى برا كاين parking باقي ما كاين حد. دخلت كندور عينيا لقيت الجرده مزوقه، عرفتهم غيديروا الخطبة في ديك الجرده، فيها طويبلات طوال محطوطين فيهم الطباسل والورادي. دخلونا الكوزينة مقسومة على زوج، وحده فيها les chefs كيطيبوا، ريحه الماكلة كتشهي كتحمق، والاخرى اللي غندخلوا ليها حنا. انا من départ عطاوني نقي البطاطا ونغسل الماعن، حشومه عليهم. ومشاو البنات اللي معايا كيهزوا المناضه والعصير والاطباق اللي غيديروا على برا، انا كنغسل في الماعن على قلبي، وديك المريشه واقفة عليا الدور تحلف عليا، ودوك الماعن كنقول تقاداو حتى كيحطوني تاني شوية. الحفلة بدات كتعمر، الناس غير high class، والصحافة تما، والفرقة الموسيقية كتعزف موسيقى هادئة. وشحال توحشت هاد الاجواء، واخا كانت كتجيني مملة في داك الوقت. ملكه قفزاتني، هاديك حطي داكشي من يدك وخرجي عاونيهم في الحطات. كنت كنشوف مال مقفزتيني دوي غير بشوية. ملكه عطاتني بلاطو ديال العصير، هاكي بركة من ديك الهضرة الخاويه، سيري حطي هادشي للناس وبلا ما تجاوبي مع حد، سربي يخ. زيد داكشي مخلط عندي في بلاطو، عواصر مناضات. خرجت لعندهم، اللي بغى شي حاجة كيجي كيقلب عليها، بغيت هادي ما بغيتش هادي. اوف خويت داك البلاطو ورجعت للكوزينه، لقيت شي بنات خدامات معايا شادين النميمة. البنت الاولى، شوفي يا اختي كيف دايرة. البنت الثانية، وي واو على جمال فيها، راه من اوكرانيا وعارضه ازياء هنايا. البنت الاولى، واو كيف دايرة شحال زوينة بزاف، الله الله خطيبها كيف داير، كلشي كيعاود عليه beau gosse و beau العاقه. انا دخلت راسي نشوف على من كيدويو، لقيتهم على واحد البنت زهره بنفس الطول ديالي تقريبا، la taille انا مفورمي عليها، عندي اللور والقدام، خارجين عليها شوية شوية، شعرها زعر، عينيها خضرين، زينها قاوري، لابسه كسوه بيضة مضيقه حد الركبة، ودايره فوق راسها تاج صغير ديال الالماس، وحاطه talon في البيض. هذه هي العروسه. البنت الاولى، وفين خطيبها؟ البنت الثانيه: وما نعرف، على بان ليا باقي ما كاينش. انا نمشي نخرج نبركك. البنت الاولى والثانيه: سيري. انا هزيت بلاطو اخر وخرجت، مشيت حداها كنستكشف، لقيتها فحال كتسنى شي حد. وقفت، مديت ليها البلاطو: هذا اتاي. انا: لا، اصلا ما كاينش اتاي في هذا البلاطو. في خطره قالت لي: وهذا اللي بالقهوة شنو هو؟ هذا زعزع. زعزع شنو هو؟ شنو غيكون؟ عصير. اوف، انا ما كنشربش العصير وماشي غيتعطل عندك، ما يجيش ويقولوا هرب عليا. بديت كنشوف: هاي كتهضري بالدارجه؟ اه، تنتي اجي نقول لك. قربت لعندها: ولا صافي بلاش، الهلا يحييك. حتى كنحس بشي حد شد لي فمي. مليكة بضحكه صفرا: سمحي لينا مادموزيل، بشويه، زيدي انتي قدامي. جراتني حتى الكوزينه: واش باغا تخسر ليا فرصة العمر ديالي؟ والله لا كانت ليك. غير بشوية عليك، شكون داها فيك انتي لا فرصة العمر ديالك؟ ملكه: سمع هذيك خيتي. دخلت وحده من دوك البنات: راه وصل العريس وصل. انا خليتها كتهضر وخرجت نشوف. انا لقيت البنات اللي خدامين معايا واقفين كيهضروا. دخلت ما بيناتهم وانا نتسمر، عينيا خرجوا. كان داخل لابس ال classe وربى اللحية مقادها وشعره كيف ما هو، لابس سروال كحل، قميجه زرقاء لاصقه عليه، وفوق منها gilet بلا كمام بالكحل، عاد la veste بالكحل بينات ليه البنية ديالو واعرة وبيناتو شخصيه. مشى سلم على ديك الزهرة ب la bise. انا وليت كل اللي كنترعد، عينيا خرجوا ورجلي مبقاوش هاسيني وعينيا كيدمعوا، حتى شد ليا شي حد من كتفي. ملكه: شفتك بنتي، خرجوا لك العينين وحليتي فمك. وحده من دوك البنات: واو، كيف داير زوين، هذا هو منتوج المغربي. انا دخلت في حالي الكوزينه، وقفت قدام الروبيني، غسلت وجهي وانا كنتفكرو. اوف، خاصني نمشي باقصى سرعة من هنا. دخلوا دوك الخدامات معايا كيهضروا. وحده منهم: يا اختي كيف داير، سعداتها. البنت الثانيه: وياه، سمعتو قال لك كان مطلق. البنت الثالثه: انا سمعتها، ما نعرف شكون هاد الحماره اللي خلات واحد فحال هذاك. انا غسمعت ديك الحماره كنت غنخرج وانا نوقف، درت ليهم: ايه انتي وهي، بركة من النميمة الخاويه في عباد الله. انا نخرج من تما، بغيت نمشي للطواليت، ما بقيتش قاده نبقى في ديك الكوزينه. البنت الثانيه: نتوما مال هادي سهرات ولات الامام المفتي؟ البنت الثالثه: نتوما اش كتعرفوا على صوفيا؟ خرجت مشيت للطواليت اللي كاينه لداخل في القاعه، دخلت قضيت حاجتي وغسلت وجهي. كانت مراية تما، بقيت كنشوف في راسي وكنتفكرو هو. اوف، ما خاصنيش نبان ضعيفة قدامه، انا قوية واصلا ندير براسي ما كنعرفوش، حيت صافي تفارقنا وكل شيء سالم بيناتنا، كل واحد عايش حياته دابا. اصلا خدامه ماشي عيب، العيب هو اللي درت شي حاجة خايبه. اوف، انا غنتكالمه. حليت الباب وخرجت في ديك الزهره هي: oups. انا: désolée. بغيت نزيد فحالي وهي تشد فيا: اجي اجي، انا محتاجاك. فاش غتحتاجيني؟ فاش غتحتاجني وحده بحالك؟ هي: بغيت نبدل حوايجي، بغيتك تطلع ليا السلسلة من اللور. جراتني معاها البيت، بدلات قدامي وحطات ديك اللبيسه البيضاء ولبسات واحدة حمراء طويلة بلا كمام مفتوحة حتى الفخذ. وراه كنت كنسد ليها السلسله، والو مبغاش تطلع ليا السلسله. هي: غير حاولي معاها. واش هادي متاكدة كتجي قدك؟ اه، راني قيستها في البوتيك جاتني لاصقه. كنظن بلي راك غلطيتي. non، ما تقوليهاش، لا ما يمكنش، غير طلعيها. انا كنحاول نطلعها لها وكنسمعوا الدقان. هي: دخل. هو: كاميليا، باقي ما ساليتيش؟ انا فاش سمعت صوتو بقيت مكوانسه، اويلي اش غندير؟ قلبي كيضرب، عرفت نهرب، ما عرفت ندير حتى حاجه، بقيت غير حاطيه بالظهر وحانيه راسي. وماشي غير مزيان ملي جيتي، شوفني واش بصح غلاطيت. لا، شكون هذا اللي قالها لك؟ شيرت ليا بنت الحرام الخدامه. oh non، واش مادموزيل ما كتشوفيش؟ كتحانيه راسي: اسمح ليا. جيت سميت خارجه، حكلتني واحد الطابيه، تلوات ليا رجلي مع ال talon، كنت غنجي على فمي حتى كشديت راسي. جا لعندي وشد ليا من كتفي: عندك بشوية عليك. الهزة اللي غنهز راسي فيه لقيتو مخرج فيا عينيه ومصدوم، كيشوف فيا وكيطلع فيا وكيهبط. صراحة ما رضيتش يشوفني بوسط الخدامه، بعدت عليه دغيا، خرجت وسديت الباب. يا ربي علاش لقيتيني بي وانا فحال هكا؟ يا ربي شنو غندير دابا؟ كل راه كيتشفى فيا. مشيت للكوزينه ما لقيت فيها حد، شديت دوك المهنات وبركت نغسل فيهم ونعاود وانا ساهيه. دخلت مليكة لقات صوفيا ساهيه ما كدويش. جرات وحده من الخدامات: واش هذيك صوفيا اللي تما دايرة عقلها؟ البنت: اه والله يلا هي. البنت: وما نعرف، يلا يلا نحطوا للناس العشاء. مليكة: لا بلاتي نشوف هاد المعجزة اللي تحققت قدامي. مشاو حطوا الناس العشاء وصوفيا تقولي تحركت من بلاصة ولا طلعت راسها، غير كتغسل وساهيه. شي شوية سالات الحفله، الخدامات تجمعوا في الكوزينة ياكلوا وانا باقا غير ساهيه. كنحس بالداخل ديالي كيبكي وكيغوت وقلبي كيضرني، حتى سمع كلشي ناض من مورايا. مليكة: سي انوار مرحبا بك، لقيتي شي مشكل في الحفلة تا ولا لا؟ كاميليا. انا غير سمعت انوار وقفت من كل شيء، درت لقيتو كيشوف فيا بتخنزيره. ربي، هذا مالو؟ اش باغي ولا جا لهنا؟ دار عند مليكه. صراحة لاله مليكه، بغيت شي خدامه في الدار ديال دادا، عيات بزاف. انا فاش سمعتو عرفتو باغيني انا، باغي يدوز عليا الدكاكه وينتقم مني. مليكة: ايه سيدي، انا نخسر لك احسن خدامه. انوار: لا لا، انا بغيت انا الخساره. الله يا ميمتي الله. مليكة: ها تفضل. انا دورت وجهي، كملت المعاناة وكنقفقف. انوار: بغيت هذيك اللي كتغسل ليه. مليكة: شكون؟ ها صوفيا؟ لا لا لا، حتى راها ما كتعرف دير والو، شوف لك واحدة اخرى. انوار مخنزر: مليكة، راني هدرت، غدا تكون عندي. خرج. مليكة ولات كاملة كتقفقف وانا ندور عندها. شوفي، بلا ما تحلمي بلي غنمشي لعندو. مليكة: سمعي، راه والله ما تمشي لعندو يا حتى غيحضروا لجنازتك اليوم. لا قدرتي عادي ريها. وهي تنزل عليا بنتي وانا كنغوت والبنات كيفكوا فيها، فرقوا عليا غير بزز وانا كنبكي. جابوا الكار، مشينا للشركة مع هذيك 4 الصباح. لقيت امي حكيمة تما كتسناني هي وجيلالي. مشيت كنبكي عندها فحال شي دريه صغيرة. امي حكيمه، نتفحتني امي حكيمه. مشات كتخاصم عليها: حشومه مليكة هادشي، وانا امنتك على البنت وانت مشيتي كتنتفيها، ماشي حشومه؟ مليكة: فحال هي درويشه. امي حكيمة: اياه وضربيها. هذه هي امي حكيمة عزيزه عليا. انا كنت نخصص على مليكة ولا وراه ما بغاش تمشي تخدم، دبرت لها على خدمة واعرة وما بغاتش، وانا نتفع على مصلحتها. امي حكيمة: اياه وضربيها، شنو غتكون هاد الخدمة كاع زعما؟ مليكة: ولا راها بغا هذاك مسيو انوار العثماني خدامه عنده. امي حكيمة غا سمعت سميتو ضربات الطم، بقيت كنسمع هضرتها. دارت عندي دزت عليا بقرصه: قصحتيني يا امي حكيمه، وتي الهبلة الاخرى، كاين اللي يقول لهذاك لا وبغيتي يخرج لنا كاملين. مليكة: ويه قوليها ليها، علاش مالوش غيدير لينا كاع؟ يقطع لنا ريوسنا. امي حكيمة: هي بنيتي وغيصوتوا لينا، هذاك راه هو الاقتصاد المغرب. الهوا هلاوه ستيفي. امي حكيمة: ونوضي تقعدي، شفتك كتفشي عليا، نوضي. ما غنمشيش، هي ما غنمشيش. شدت ليا ودني وجبدتها كتهضر تحت سنانها: علاش؟ قولي لي علاش، بغيت نعرف علاش. ما بغيتش نمشي عنده صافي. امي حكيمة: ويلي حي ويلي حي، غادي عنده لامك ولا غنوريك واش كتعرفي هذاك غتخدمي عنده، الزين ورجله تبارك الله، ويطيح الزرزر من فوق السوق، راه غيخلصك مزيان، غتشري احسن لباس وغتاكلي احسن ماكله وتنعسي في احسن فراش، وما عمرو يعايرك ولا يقصدر عليك. اصلا كيكون هو ديما في الخدمة وما كيعمرش الدار، وحاشا ولله تكون هذيك دار راه قصر تبارك الله. وزيدون كاينه حتى صاحبتي تما فاطمة خدامه تم، وغنوصيها عليك، حتى تمانه ما غديهاش ديريهاش. وديك خطيبته ولا مراتو غادا جاية كتسال الهضرة ما كتعرفش تهضر، فحال مطحسه، ما غتاديك ما والو، هي كتصاحب مع الخدامات وكتعاود لهم. واش بغيتي مثال؟ انا متاكدة هو ما كيعمرش في الدار. امي حكيمة: واه bien sûr بنتي، راه عنده 44 شركة خصو يقابلها. هادشي غير اللي في المغرب، اللي على برا العالم الله. هاي هاي ولا مليونير. ملكه: وعلاش ما تقوليش ملياردير؟ المهم دابا جمعي شطايطك، غدا غادي تمشي لعندهم. درت عند امي حكيمه: ما بغيتش نتفرق عليك. امي حكيمة: وكون شفتي يا بنيتي، انا دابا راه غنموت مهنية عليك، غير انتي تثبتي وحصني وما تجاوبي مع حد في الهضرة اللي قالوها لك ديريها باش يخليوك عندهم. ما تخافيش، ما غيجاوش عليا، غير غيخرجها مني يا ملكه. ملكه: باركه من التعلاق، مالكم خرجينا عروسه؟ وصلنا الجيلاني للدار، دخلت امي حكيمة تجمع لي حوايجي. انا تسكيت نرتاح شوية. هذيك 7 جات كتفيق فيا امي حكيمة: انوضي راه غتعطلي. حكيمه: قلبي تعب اخر، الله يرحم باك. يا جماعة معايا بواحد القرصه حتى طرت للسما. اي حشومه هادشي اللي كديري فيا والله العظيم. امي حكيمة: نوضي هذيك العزريه تعطلي على الخدمه. صافي انا تفطرت على خاطري تحت انغام المطربه امي حكيمه. نتلبس ديك جلابتي الباج نيت هي اللي عندي، جمعت شعري عشوائية وخرجت برزمه فيها 5 تقاشر وجوج بيجامات وسروال حياتي وزيوفت حياتي بطبيعة الحال. ما عرفتش انا اش غندير بيهم. خرجنا برا، كتعنقني امي حكيمة حيت ما غتمشيش معايا، كنبكيو. دارت لي 20,000 في يدي، هي ما ساخياش بيا ولا انا ساخيه بها. ركبت مع جيلالي وصلني، سكت من البكا، درت bye bye لامي حكيمة وزاد بيا جيلالي. بقينا غاديين شي ساعة ديال الطريق. مازال ما وصلناش، دخلنا في طريق الغابة. واش الدار بعيدة؟ الجلالي شوية، جات في الخرجه ديال المدينه. اصلا انا غادية للجحيم برجلي. الجلالي ضرب يديه مع ال guidon. اصلا انا ما كرهتش نخرجك من هادشي كامل. جلالي والله نتزوج بيك ونديرك حلالي ونهزك فوق راسي، ما نخليش ديك خياتي يمدوا عليك الديم، نحيدك من هاد الدل اللي انتي فيه. ولكن انا نمشي نطلبك مع امي حكيمة ونشوف الراي ديالها. انا بقيت غير كنشوف فيه مصدومه، شوية نزلت عيني جات البكيه، وابتسمت وحطيت يدي على كتفه وصوتي مخنوق. جلالي شكرا بزاف. من بعد الهضرة ولا غير سكات حتى وصلنا كيف ما قالت امي حكيمه، قصر تبارك الله، هو ابيض وكبير بزاف، دايرة به حديقة عريضة كلها خضرا فيها الورود من كل الانواع والاشجار، ودار بها السور وعاد الباب الكبير مشبك واقفين فيه جوج ديال البودي جارد. فعلا المنظر خيالي، بقيت غير حاله فمي، داكشي فحال دوك القصور اللي في الحكايات اللي في ديزني. المهم سلمت على جلالي باليد، مشيت عند دوك البودي جارد اللي واقفين في الباب لابسين كوستيمات كحلين. سلام، انا الخدامة جديدة سميتي صوفيا. واحد فيهم حط يدي على ودني كيسمع التعليمات من واحد السماعة في الودن. هو تفضلي يا مدموزيل. تحل الباب اوتوماتيك، دخلت بقيت غاده مع واحد ال chantier طويل باش نوصل للباب الدار، غادية وكنخضر في عويناتي. واو داكشي رائع، كنحس براسي فحال شي قصة ديال الجميلة والوحش. وصلت للباب وهي تحل ليا واحد المراة كبيرة في العمر وجهها متجاهل، ولكن ملامحها زوينين، مشاسين وبقاو حروفو. طريقه اللباس ديالها فحال ديال امي حكيمة، هي ابتسامة. هي صوفيا الخدامة جديدة، دخلي. شكرا. انتي خالتي فاطمة؟ ايه بنيتي، عيطي ليا غير دادا، راه خصاتني عليك اختي حكيمة. يلا دخلي زيدي الدار دارك. واو كي دايرة الدار من الداخل، شي حاجة خارقة للعادة. كان مرح في اثاث مصري ودروج الوسط على ما بان ليا كيطلعوا البيوتا، ولتحت كاين غير مرح، ومن هاد الجهة صالون المغربي اصيل، ومن الجهة الاخرى كاينه الكوزينة وشي بيوتا حداها مسدودين. دادا فين نحط هاد la valise ونبدل حوايجي؟ وهي تجي ديك الزهرة لابسه كسوه ديال المر مقزبه حدها حد الفخذ، جاية وكتهز وجاية كلها كتبيبري بداك ال talon. كاميليا جيتي؟ هي oui ma chérie. باقي ناس شافتني وجات لعندي. oh mon Dieu تي واش انوار اللي جابك؟ مزيان باش تبقاي تقولي لي واش زاديت ولا نقصت في الوزن. اجي بعدا نوريك بيتك. جراتني لواحد البيت تقريبا حدا الكوزينة دادا مورانا. كان داك البيت كله ابيض، الاثاث ديالو ابيض، صباغه، الحيط، كلشي ابيض. فيه واحد الشرجم كيطلع على الجرده، واحد المنظر زويون، وعاد ناموسيه الوسط كبيرة حتى هي مغلفه بالبيض. وديك كاميليا غير كدوي وما كتسكتش، كتسولني وكتجاوب راسها. مرضاتني بديك الدارجة المعكله ديالها. هي شوفي ها هو بيتك، انا نطلع نفيق ma chérie ونهبط ونعاود ليك. ومشات. واو شحال كتهضر، ضراتني في راسي ودني خلاتها كتوزوز. دادا اييه مسكينه دريوشه، نيه ما تحني ما تدني. انا هي واش كتبات هنا؟ دادا لا بنيتي حرام، ولدي انوار ما يخليهاش هنا، تيتزوجوا عاد شي عنده. دابا مخليها في واحد الشقة راقية عنده في المدينة. زعما عمرو قاسها زعما. دادا مرة يا بنيتي عمرو حتى قرب ليها كيدير تيديروا الكحل في البيض. انا مزيان تي دادا غتنعسي معايا في البيت واحد ياك؟ دادا لا بنيتي انا ما كنباتش هنا، كتوصل 8 كيوصلني الشيفور دلوقتي، عندي وليداتي. اويلي وما كاينش شي خدامات اخرين هنا؟ ما تقوليش كاينين غير انا وياك اللي غنخدموا في هذا القصر اللي قدو قداش. دادا يا بنيتي ولدي ما كيثق في حد، اول وحده جابها هي انتي، حيت انا عييت ولدي معقد من البنات. والنهار واحد الكلبة واحد بنت الحرام انا تقرصت دارت فيه هاد الحالة، باقا العقل. نهار جيت نخدم عنده كان يلاه بدا في شركته الاولى، كانت حالته حاله ديما كنلقاه جالس في الجرده في الشتا في البرد في الشمس كيهضر غير بوحدو، كان غادي يحماق، ما كانش كيبغي ياكل ليا. والحمد لله منين جا خوه من برا ودا معاه تما الاوكرانيا وكون نفسه وجا هنا ودار مشاريع ودار هاد القصر، وتلاقى مع كاميليا حتى هي دريوشه ونساتو فيها عا كضحك مسكينه كاينه ما كتعرف والو غانيه هي. انا بقيت غا ساكته كنسمع شاده قلبي، على شوية كنت غنهبط الدموع قدامها. OK دادا واخا تخليني نلبس باش نمشي نخدم. يلاه سدات الباب نزلت الارض بديت كنبكي، حيت كلشي بسبابي، انا سبب كلشي، وهادشي كامل اللي وقع ليا ولا اللي غيوقع ليا كله تستاهلو. اكيد كتسائلوا شنو القصة انوار وصوفيا. انا غنرجع بكم 5 سنين للور. هاد الاحداث ماشي في نفس المدينة. كانت صوفيا عندها 20 عام، كانت زوينة بزاف، حتى دابا باقا زوينة. عينيها كحلين مشفرين، شعرها طويل، ضلاطاي ديال العارضات. كانت محبوبه الجماهير. الدراري كانت كتشطحهم على انغامها، ما كتخلي حد يقيسها، ما كتخلي حتى دري يحصل عليها. وهي صوفيا العلاوي، بنت اكبر رجل اعمال السي انصاف العلاوي. ولكن كانت نيه كتثق في صحاباتها بزاف، ولكن كانت عايشه حياتها بالمزايا اللي كانوا عندها. كانت عاطيه غير الديسكو بالليل واللباس الواعر والصحابات اللي غير سميه ديال الصحابات كانوا كيتغيروا منها، والشراب، وكتشري من احسن الماركات العالمية، وكتاكل في ارقى المطاعم. كل مرة فين كتلقاها، باريس ها لندن. كان باها مفششه بزاف. واحد النهار كانت فايقه حتى ديك 12 كيف ديما، لابسه بيجاما شورت قصير بزاف الفوقاني ديالو mini botte، هابطة كتحك في عينيها يلا فايقه. كانت بايته كتشطح في واحد ال boîte مع دوك المونيكات ديال صحاباتها. نزلت لقيت بابا يلاه دخل الدار على غير العاده. مشيت بستو، بابي شنو جابك دابا؟ واش نسيتي شي حاجة؟ بابا non ma chérie، جيت غنهضر معاك في واحد شي حاجة. ما تقولش ليا غادي désactiver ال carte banque ديالي؟ بابا لا حبيبه، ديال هاد المرة موضوع جدي، اجي نجلسو بعدا. جلسنا في ال fauteuil، شد ليا في يدي، كي شفتي يا بنتي انا كبرت، بقات ليا غير خطوة للموت. بغيت نهضر وهو يسكت، لا بنتي ما تقاطعينيش، هذه حقيقة ما غيغيرها حد، وانا خايفة عليك وقررت نزوجك بواحد السيد. انا حيدت يدي من يدو ونضت وقفت، لا بابا ما بغيتش نتزوج هكا، بغيت نتزوج على الحب، وزيدون هذا ما كنعرفوش، بغيت نبقى معاك انت. هي 20 بغيتش نمشي، بقى حابسني. بابا شكون اللي يبقى حابسك؟ بالعكس راه غيعتني بك في حالي وكثر، حيت باينة فيه راجل قاد بشغلو، وراه شافك وعجبتيه وبغى يجي لعندي يطلب يدك مني. انا كنتفخ، اوف هو فين شافني؟ بابا الصراحة ما نعرف، يمكن فاش جيتي للشركة شافك، حيت هو خدام عندي مهندس. شنو مهندس؟ كيفاش قدرتي يا بابا تفكر فيه كزوج ليا؟ هو ماشي بحالنا، فقير وخدام عندنا من الفوق. بابا غوت عليا، صوفيا بركة حشومه، انا ما كنقدرش نخليك طايحة هكا، هذه الحياة اللي كتعيشيها راه ماشي هي هذيك، وراه ماشي فقير، راه غير ماشي في المستوى ديالنا، ولكن راه راجل بنتي. بغيت نهضر، شوفي انا عرضت عليه بالليل يتعشى عندنا، وديك الساعة فاش تشوفي قرري. مشى وخلاني كنغلي، كيفاش بابا قدر يدير ليا فحال هكا؟ اوف. ولكن الصراحة انا عندي فضول نعرف هذا كيف داير. عندك كيكون من هادوك اللي كيلبسوا قوامج وكيطلعوا سراول وحتى الكرشه، يخ كتكون فيهم ريحه العرق، ودايرين داك les bagues وشعرهم مشعكك فيهم الحبوب في وجههم، يخ يخ يخ. اوف بقيت كنتخيل. دزت الكوزينة، درت فطور وغدا، طلعت لبيتي. حتى دخلت فضيلة، هي مرأة أرملة زوينة، هي رئيسة الخدم عندنا، كتلبس ال classe، سروال كحل وقميجة بيضاء و la veste كحلة. انيسة صوفيا راني جبت لك القفطه اللي غتلبسي في العشية، وحتى الكوافوره راه قريبه تجي لعندها. انا ناعسه فوق الناموسيه وكنلعب تليفون، مزيان حطيه تما فاش تجي علميني. فضيلة واخا انيسة. غير خرجت نضت كنجري كنشوف داك القفطان كيف داير، كنبغيت نبين بلي انا intéressée بيه قدام الناس. شفت لقيتو بالباج في العقيق، ما عندوش الكمام غير سميطات. جات الكوافيره دخلتها لعندي، دارت ليا الماكياج وقادات ليا شعري، قلت لها ديروا لي خفيف، ولبست قفطاني وصباط demi-talon بال beige. بقيت جالسة في البيت كنتسناهم يجيو بفارغ الصبر، قلبي كيضرب بالجهد وعندي فضول نعرف شكون. شوية كنسمع الطوموبيلات، طليت من السرجم لقيت جوج طوموبيلات، واحدة ديال بابا والثانية خرج منها شي حد لابس costume كحل، ما بانش ليا مزيان وجهو. نزل معاه واحد اخر كبير شوية راسو شايب. اويلي واش هذا هو اللي جاي يخطبني؟ لا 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 ما يمكنش، غيكون الاخر. مشيت بقيت جالسة حتى دخل عليا بابا، وينو على الاميرة ديالي كبرات ولات عروسه. بس ليا فوق راسي وشد ليا من يدي وخرجني. بقينا هابطين وانا قلبي كيضرب ومهبطه راسي، طالعه معايا السخونيه، اوف ما نعرف ماني. دخلنا للصالون، كانوا مقادين واحد الطبلة ومزوقينها بالحلوه والمناضه وشحال من حاجة، داكشي المالح والحلو. جلسنا وانا مهبطه راسي وما كنشوف حتى حد. جالسين قدامي جوج، واحد لابس costume كحل طايتو زوينة ويديه باينين، لابس مكانه، واللي حدا عنده كريشه ويديه صبيبرين. اكيد ماشي هذا، غيكون الاخر. بغيت نطلع عيني نشوف، غالبه عليا الحشمة، وحنا كي كنحس بهم حمرين غيطرطقوا. داك بوكريشه، ايوا سي انصاف كيف ما قلت لك راه انوار ولدك وكتعرفو سنين وهو خدام عندك في الشركة، وانت عارف علاش جينا طالبين راغبين بنتك لاله صوفيا لخويا. بابا ايوا سيدي نشوف قرار بنتي. ولا وافقات انا نزيدكم غير الخير، الله يكمل بخير. بنتي اش قلتي؟ اويلي بابا حشومه عليه، حطني في موقف بحال هذا. طلعت عينيا في بابا وانا لساني معقود وكنتمتم بابا نخليهم بوحدهم يتعرفوا على بعضهم، اجي معايا سي منصور. خرج بابا مع داك بوكريشه وخلاوني مع الاخر. بغيت غير نطلع راسي في هذاك ما قديتش، وانا déjà جلس حدايا هضر مد لي يدو. سلام انا انوار. شجعت وطلعت عيني فيه، بقيت مكوانسيه. واو على جمال، عجبني بزاف. كان كيشوف فيا ومبتسم، عينيه كحلين، لحيته خفيفة باينة فيه سمات الرجولة وشعره مقاد. واش ما كتسلميش؟ انا عاد انتبهت ليدو سلمت عليه. انا صوفيا. بقى شاد في يدي وكيشوف فيا بواحد النظرات كيسكتوا القلب. سميه زوينة فحالك. انا ابتسمت وحشمت. هو كمل صراحة عجبتيني من الاول، اول مرة شفتك، ولكن كاع ما كان كيحسب ليا غتكوني زوينة حتى لهاد الدرجة عن قرب. انا وليت غير كنلعب بعينيا، حنا كي غيطرطقوا بالحشمه. دخل بابا وخو لهنا غيطلق ليا بيدي وجلسوا قبالتنا. بابا ايوا بنتي اش قررتي؟ حنيت راسي حشمانه وشداتني الضحكة اللي كتعلن على موافقتي. ناض بابا كيعنق داك السيد وانوار فرحان حتى هو حدايا، بغا يعنقني غير حشم. سلم عليا بيدي، شكرا شكرا بزاف. دخلت فضيلة هزا في يديها واحد المخدة بالبيض، فوق منها سربيته بالاحمر وفيها زوج بواطات فيهم خواتم. عيط بابا على وحده من دوك الخدامات كتعرف تزغرت، غير ركبناهم وهي تلقى بواحد الزغريته. ايوا صافي ركبنا الخواتم، كان خاتم ديالي من الالماس. بابا ناض كيهضر في التالي، داك الراجل كيهضر معايا. سلام انا اخو راجلك انور، سميتي منصور، انا ما عايش هنا، انا مهندس في اوكرانيا. بابا اوف حتى هاد العدول تعطل. انا خرجت عينيا في بابا وكنقول له بعيني كيفاش؟ منصور ما عرفتش السي انصاف علاش هاد الزربه، اليوم l'acte وغدا الحنة وبعدو العرس، هادشي مزروب بزاف. انوار لا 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 منصور، سي انصاف عنده الحق. بابا اسيدي انا باغي نفرح ببنتي دغيا وكلشي غيوجد في رمشتين، انا ما قديتش نهضر. اويلي يا بابا شفتو باغي يصيفطني دغيا في ميكا. بقيت كنشوف فيه وكنرمش بعيني وانا كنحس بشي يد فوق يدي. واش ما باغاش هاد الزربه؟ انا لا لا، حيت بابا دورني عنده. ياك عجبك بغيتي، شنو الفرق ما بين العرس اللي درناه بعد غدا ولا من بعد عام؟ انا وليت درويشه واللي بغيت يا بابا. حسيت بكل شيء ارتاح. جا العدول لابس فوقيه، عطاوه les cartes nationales ديالنا، سينا انوار، وعطاوني حتى انا سنيت. ترددت في الاول من بعد سنيت، زغتات ديك الخدامة صافي فرحنا، عشينا كاملين. هما خرجوا وطلعت انا لبيتي، صيفط message لكاع البنات صحاباتي باش يجيو، قلت لهم بلي غنتزوج وغدا الحنة وغنديروها في الدار. حتى دخل عندي بابا وجا جلس حدايا، انا دايرة ليه زعما مقلقة. بابا مع الاميرة ديال باباها مقلقة مني، حشومه بابا، درتي لي بحال لا ثقيلة عليك وباغا غير تفك مني. عنقني، لا لا بنتي ماشي هكاك، بالعكس راه بغيت تشوفك عروسه قبل ما نموت ونرتاح من جهتك وتحيدي عليك من داكشي ديال الليل والشراب والتفليات. واش شفتي يا بابا باغي تفك مني؟ بابا لا بنتي ماشي هكاك، والدليل هي ان غندير لبنتي احسن عرس، كلشي غيبقى يهضر عليه صافي. هكا بغيت بنتي ديما ضحكه وانوار غيعاملك ويبغيك في حالي وكثر. لا بابا ما كاينش شي واحد في حالك، ما بغيتش نتفارق عليك بابا. بابا لا بنتي ما تبكيش، غتبكيني معاك. بقينا مع بعضنا كنبكيو وكنتفكروا الايام حتى نعست وغطاني وبس فوق راسي وخرج. الغد ليه فقت حتى لديك 12. فضيلة انسه صوفيا صحاباتك جاو. انا كنتكسل بصح، انا ندوش ونهبط عندهم. داكشي اللي درت، لبست صايا جين قصيرة، تيشيرت بال rose قصيرة كتبين الخصر، ونزلت سلمت عليهم. هاد البنات كنت تلاقيت معاهم فاش كانت عندي 16 عام في الديسكو، كنت كنقرا ديك الساعة، هما اللي قنعوني بلي القراية ما عندي ما ندير بها حيت بابا عنده الفلوس ونعيش حياتي حسن. سلوى عندها 28 عام، ما عرفتش شنو كتخدم mais راها لاباس عليهم. وزهرة شعرها زهر زوينة ما بيهاش. ليلى 25 عام مزوجه هي بشي حد لاباس عليه عنده تجارة ولكن ما نعرف ديالاش. سمراء ملامحها زوينين مفورميه، ومريم قدي قدها، هي اخت سلوى الصغيرة كتشبه ليها، وهي مكريبيه شعرها وهي اللي عرفاتني عليهم. ولينا صحابات من الروح الروح، كنسافروا مع بعضنا ونسهروا كلشي كنديروه كاملين. سلوى حشومه عليك، هذه هي الصحبة، ها ما قلتي لنا والو. ليلى وحنا مقلقين منك هنا. non non حبيباتي والله البارح عرفتو، درنا الخطبة و l'acte كلشي في دقه، واليوم الحنة وغدا العرس. مريم اويلي هادشي مزروب بزاف. سلوى مالك خايفة العريس يهرب؟ لا اصلا لا درنا العرس اليوم ولا غدا ولا العام الجاي ما غيغير والو. ليلى oui بصح، المهم هو فاش خدام؟ انا خدام مهندس عندنا في الشركة. كلهم ضحكوا حتى بانت ليهم ضرسة العقل. مالكم؟ ليلى واش من نيتك صاحبتي؟ سلوى نكتة زوينة والله الا ضحكت بالدموع. بقيت كنشوف علاش مالنا شنو فيه؟ مريم ما تقوليش لي راك c'est vrai غتزوجي بهذا الفقير. انا لا راه ماشي فقير، غير ماشي في نفس المستوى ديالنا. سلوى نوضي نوضي راك اكيد باغي غير فلوس باباك. لا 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 انا ماشي هكاك. ليلى شفتك يلاه تلاقيتي به وليتي تعرفيه. لا ماشي هكاك. مريم دابا اصلا ما عندنا ما نديرو ولا راجلها، بعدا خلينا غنشوفو. سلوى oui شحال عنده من عام؟ قال لي بابا عنده 28 عام. المهم نوضوا معايا غنمشيو للحمام. يلا حمام ديال خالو راه درنا بابا حجز لينا كلنا. ليلى ايوا حبيبه دابا هضرتي، يلا نوضوا نمشيو. مشينا ركبوا معايا في الفيراري الحمراء ديالي، غادي نطالقين المزيكا وكنغنيو. وصلنا لداك الحمام داير فحال الصولا، فيه coiffeur و massage وكل شيء. مشينا طلعنا نسخنو عظيماتنا، دخلنا في ديك الغرفة كنتصحدو وندهنو les crèmes، كينصحوني ديري هذا ديري هذا، حتى سالينا مشينا la salle الاخرى. داروا لي العصير، اصلا انا اصلا ديما كنديرها، داروا لي من راسي لرجلي. خرجنا مشينا للكوافور وجلسنا، شي كيدير لينا المانيكير، شي البيديكير، كل واحد شنو كيدير، شي ال brushing الشعر. شادي الهضرة والنميمة. سلوى صوفيا بما انك باقا بنت الليلة الاولى غتكون صعيبة. انا من ناحية اش؟ ليلى بلاتي مريم نوضي ديري لها ليك ماساج لهي. المهم بقينا كنهضروا وكيعاودوا لي وكيخلعوني وكيعمروا فيا الانوار. كتعرفوا كيف وليت كنتخيلو بحال شي وحش باغي ياخذ مني فلوس بابا وكل شيء وغيعذبني غيديرني بحال شي خدامه ولا آلة. صافي هادشي اللي بقيت كنسمع منهم. صافي رجعت للدار، هما مشاو يوجدوا الحفلة ديالي في الليل. انا مشيت لبيتي بقيت ساهيه وديك الهضرة كتعاود ليا في راسي. لبست قفطان خضر فيه حجيرات مضمه ديال الذهب، des accessoires اخرين كانوا محطوطين تما مع بليغة في لون السفيفه، وشعري كنت درت ليه مشيطه ودايره مكياج صارخ مناسب للقفطان ديالي. درت فوقو التاج عصريين ديال الذهب وعاد اكسسوارات اخرين. وقفت قدام المراية وكنهضر غير بوحدي. دابا انا وياه غنكونوا بوحدنا وصافي غيولي راجلي، ومن بعد غيلوحني وياخذ ليا فلوس بابا ويتفك مني. حتى كنحس بشي حد شد ليا كتافي من اللور. بابا لا بنتي فاش كتفكري؟ انتي غتزوجي دابا، خاصك تكوني سعيدة، انتي راك اجمل عروسه وغتعيشي حياة زوينة مع انور. درت عند بابا ولكن اش ما عرفتش بابا، مخلوعه. بابا بدا كيضحك. انا غنقول لفضيلة تقول لك صافي دابا جيت نهبطك، راه الناس كاملين كيتسناو الاميرة ديالي الزوينة. انا درت ليه براسي واخا، شدني من يدي وهبطني. لقيت كلشي لتحت كيتسناني، صحاباتي شي بنات اخرين والدراري كانوا كيقراو معايا وصحابات بابا وبزاف ديال الناس اللي ما كنعرفهمش، كلشي لابسين تكاشط ورجال جابادورات. جابني بابا جلسني في واحد البلاصة بعيدة على الناس مزوقه، جات نقاشه كتنقش ليا. جاو سلوى ومريم وليلى سلموا عليا وجلسوا حدايا تقريبا. بابا بان ليا كيخنزر فيهم. المهم الدقة المراكشيه، الناس نهضوا الشطيح، ومهم داز داكشي زوين، موسيقى شوية سكت كلشي، كنسمع الموسيقى جاية من برا والزغاريت. تحنات فضيلة على ودني، هذا راه الدفوع. مشاو البنات صحاباتي كيطولوا، انا بقيت جالسة طلقه يدي ورجليا ديك البنت اللي كتنقش. مشاو البنات كيطلعوا على العرس وكيشوفوا العريس كيف داير، خرجوا على برا يشوفوا لقاو منصور لابس جبادر وكيشطح، اما العريس باقي في الطوموبيل داخل. مريم هذا هو العريس، يا ويلي واش هذا هو اللي غيدي لينا الاملاك من يدينا؟ سلوى سكتو سكتو راه هذاك غير من العائلة، شوفوا راه العريس هو اللي جالس في الطوموبيل داخل. طلوا بان ليهم غير نص وجهه كيضحك. مريم ويلي ويلي شتوني الا كان هذا هو العريس. ليلى كتعض في شنيفه، ناري اختي ما كرهتش نمشي عند صوفيا نقول لها نتبادلوا. سلوى اش التخربيق كنسمع ياك ما نسيت ولا جينا لهنا حنا، واخا داك الشارف ديال الانصاف غاشي يموت خلاص، اشنو دار زوج بنتو دغيا بلا ما نعرفو. ليلى غيكون عاق بينا زعما. سلوى ما نعرف باقي ما عرفتش هاد الشارف علاش ناوي وعاد لينا هاد انوار في طريقنا. مريم ولكن راه خاينه واش من خاينه. ليلى ويه ناري يخرج ناري شدوني. بقاو مناقرين حتى قطعتهم سلوى. شوفوا انا كنعرف انوار مزيان، اي خطوة كيديرها كيضرب لها الف حساب. انت صافي عارفه اش خسر لبنتو، دابا قدامي غير ديك المكلخه ديال صوفيا هي باش غنلعب. انا جا دخل عريسي بجبادور بالباج، جا باس ليا فوق راسي والكاميرات والصحافة كيصوروا هاد انوار، بالاضافة للجانب الخارجي اللي زوين كنحس به من الداخل. دافي، انسان ظريف. بقينا على داك الحال حتى بديت كان هي والبنات غبروا من حدايا. شدتني الحشمة من انور، كنشوف فيه وحشمانه وخايفة نعمر بالحنه. انور عييتي؟ بزاف. انور نقول ليها تحية ذلك باش تنوضي. والله ميرسي. ابتسم ليا وهضر مع الخدامات جاو مسحوا لي داكشي. اخيرا نضت. من بعد بقيت كنهضر انا وانوار على الشطحه ديال خو اللي كيشطح بحال كيعوم وكنضحكوا، حتى كيبانوا لي البنات صحاباتي واقفين تما. انوار بغيت نعرفك على صحاباتي، وشرت ليهم سلوى وليلى، اجي واجيو. ما جاو لعندنا. مريم كتلعب بشعرها وكتشوف فيه، ليلى كتشوف فيه بنظره في شكل، سلوى حتى هي، وصوفيا. حنا صوفيا ما جايبه لتني اخبار. صوفيا انوار هادي مريم وهادي ليلى وهادي اختي حبيبتي سلوى. ليلى سلمات عليه، قربت لعندو كتهضر بصوت مثير، مشرفين مسيو انوار. وما تصرهاش حد سلم عليها باليد، مشرفين، وكحزها اللور. مريم حتى هي ماشي من العاكزين، جاية باغا تسلم عليه ب la bise. صوفيا تقرصات، هو تما رجع اللور، non non désolée ما كنسلمش هكا. رجعت اللور دارت ضحكه صفرا. صوفيا عجبها الحال، مدات ليه سلوى يدها، سلام انا سلوى. ضحك واحد الضحكة استهزاء وسلم عليها، مشرفينا سلوى. ودار عند صوفيا، حبيبه يلا دخلي لداخل غيضربك البرد، انا دابا شوية نجي لعندكم. صافي مشات صوفيا وجرت معها ليلى ومريم. سلوى ايوا سي انوار ما عندي ما يتسالك، دغيا طلعتي وخدمتي وغتناسب مع السي العلاوي. انوار سلوى سلوى. صوفيا عارفاك فات ليك دخلتي الحبس على النصب والاحتيال. سلوى اصلا هذيك غير دمدومه عندها ما تعرف. انوار شد لها من شعرها، شوفي غتلزمي حدك، هذيك اللي كتهضري عليها راه مراتي دابا، ولقاك كدوري بها مرة اخرى نمحي اختي من الوجود. طلقها وقاد ال col ديال جبادور، هضرتي ما تعاودش. سلوى كتنفخ وكتفش، لا ما فرقتكش معاها وخليتها تمرمدك وتجف بيك الارض ما نسمى سلوى. لاحت ال sac في الارض. مريم سلوى مالك؟ ليلى شنو قال لك شي حاجة؟ سلوى ما كاين والو، يلا تحركوا من قدامي. انا ودعت انوار ومشيت طلعت لفوق البيتي، بدلت وتكيت نرتاح شوية حيت عييت نهار كامل. اما عينيا كيبان لي غير انوار. درت يدي على وجهي وبديت كنضحك بوحدي، ما حسيتش براسي حتى نعست. فقت بكري ما موالفاش ليا، فقت كنرمش في عينيا شي 2 دقائق. كنت كنجري هبطت عند فضيلة الكوزينة، لقيتها كتعطي الاوامر للخدامات. فضيلة عتقيني، هي مشغولة غادية من القنت لقيت وانا تابعه. انسه صوفيا اليوم الجدول ديالك عامر، بقاي بيتك، غنطلع لك فطورك تما بين ما جات الكوافوره ونقاشه ونكافل عندك. يلا سيري سيري طلعي لبيتك، انا غنجيب لك الفطور. اوف طلعت لبيتي بقيت جالسة كنفكر دابا اليوم عرسي دغيا، هادشي داز عليا بالزربه، ما عرفتش كلشي مخلط عليا. خايفة من هاد الزواج، خايفة نعطيه طبع سيء عليا، قول هادي ما صلحتش تكون مراتي، لا لا ما يقولش هكا، اصلا فين غيلقى وحده في حالي زوينة وعندها الفلوس، ولكن انا ما كنعرف نعرف ندير والو في حياتي من غير الشطيح والضحك. اوف شاداني الخلعة من هاد الحياة الجديدة. اوف صافي طلعوا لي الفطور، فطرت، دخلت ندوش، جابت لي فضيلة شي كريمات قالت لي ديريهم، سولتها علاش قالت لي ديريهم وصافي. خرجت لقيتها كتجمع ليا شي حوايج فواحد la valise صغيرة، قالت لي هادي غتكون في لوطيل فاش نبغي نبدل نجبدها. درت لها براسي واه. طلعت ليا تغديت، جات الكوافوره صايبت ليا شعري ودارت ليا مشطه، وجات نكافه كتصايب ليا. نكافه هي العروسة ما شاء الله، ميرسي نكافه. المهم حبيبه هاد التكاشط اللي غنلبسهم ليك وهاد les accessoires راه شراهم باباك، يعني انا غير غنعاونك في اللباس. انا داك الساعة شداتني البكيه، بقى فيا بابا ما بغيتش نمشي من عنده. المهم لبساتني المراة الاولى تكشيطه بيضاء بالمضمه ديالها، ودارت ليا التاج فيه حجيرات ديال ال diamant les accessoires ديالو. طلعت كنشعل، خرجت لقيت انور كان لابس costume كحل، la veste ديالو ديال الدام، عاوني حتى هبط كيهضر في ودني. انا ما متيقش راسي بلي غيكون عندي هاد الجمال، يا ودي غير خلينا ساكتين، تعالى تشوف تعالى. المهم بقينا قاعدين بالهضره وانا غير حشمانه، وديك النكافه كتجي مورانا وكتزغرت. صافي طلعنا في الطوموبيل ديالو، لقينا منصور هو اللي سايق تما، جلست اللور وطلع حنايا انوار وفضيلة طلعت القدام. دار عندها منصور وانا نقول علاش القمر ضاوي هاد النهار؟ فضيلة مسيو منصور. منصور يا شحال منصور حلوة من فمك. فضيلة احترم راسك. ويلي حتى نغزو انوار من اللور كيهضر بالاشارة. مهم مشينا للقاعه، كانت بحال شي قصر مزينة، لقيت صحاباتي تما بقاي كيبدلوا لي من لبسه للبسه، غادا جاية انا وانوار والصحافة وكلشي كيصور. بقات غير la robe، دخلت نلبسها وخليت انوار برا. انوار وقف فرحان وكيضحك مع الناس. جا عنده منصور عنقو. انوار: شفتك فرحان. انوار: و bien sûr، راه عرسي هذا. جبدات ليا la robe لبستها، كانت لاصقه عليا بالكمام، جات معايا la taille ديالي زوينه، جات محلولة شوية من جهة الصدر. درت واحد ال bandeau صغيور كيبري كله مرصع بالالماس فوق شعري اللي درتو bouclé، وعاد le voile هابطة مع la robe من اللور. جا بابا، هاد المرة هو اللي غيديني. تميت هابطة انا وياه من دوك الدروج بحال شي اميره. انوار واقف لتحت بحال شي امير، مد ليا يديه. ابتسمت وبغيت نعطيه يدي، ولكن بابا شد ليا من يدي الاخرى. فاش درت لقيت الدموع في عينيه. درت عنده، مسحت ليه دموعو وعنقتو، قلبناها بكا، كلشي تاثر بينا ديك الساعه. المهم مشينا جلسنا، جاو كيتصوروا معنا، نضنا رقصنا. انوار داير يديه على خصري وانا حاطه يدي على كتفو، والعين في العين والابتسامة على شفاهنا. صافي كملات الحفله، جا وقت الفراق، بكينا شبعنا بكا. طلعت مع انوار القدام، هو كان سايق. بقينا غاديين وانا كنبكي كنبكي على ود بابا. هو يحط يدو على يدي: صافي حبيبه، ماشي تزوجنا يعني ماشي غنخليك تشوفي باباك. انا اكتفيت بالابتسامه ليه. وصلنا للوطيل، كان اوتيل 5 نجوم. بقيت كنشوف، عاد سرات معايا. انوار: يلا الاميرة ديالي هبطي. انا هبط؟ لا، غير خليني هنا مرتاحه. انوار: اش كتقولي؟ يلا نهبطو. حيد السمطه وغيخرج، انا شديت ليه من يدو على شوية وغادي نبكي، كلشي مخلط عليا. شوية قال ليا: انا غنهز الاميرة ديالي، ما غنخليهاش تحط رجلها في الارض. لا لا لا، حشمت، كنحس براسي خفيفة في يدي. درت يدي على عنقو، سد الباب الطوموبيل بركبتو، عطات سوارت الطوموبيل العساس باش يستاسيونيها.